Mes amis و mes amiات، كي جات معايا الطويقيه؟ هي هذيك اول مرة كندير الطويقيه في حياتي. ما عليناش، شوف راس الطارو، ماشي ضروري خصني نعاود لك l'histoire وحكايتي كاملة باش ترد ليا فلوسي اللي سلفتك. منين نسلفك شي حاجة ونقول لك عطيني اخويا رزقي، عطيني رزقي، او لا سمعني ديك السيمفونية اللي حفظناها. لا، مازال ما تخلصنا، حقا ما حقا المعلم ما خلصناش، حقا ما حقا ما كاين شي، نخلصت يلا الماء والضو ما بقى لي شي، هذاك الشي كولو. منين نجي نقول لك عطيني رزقي اللي سلفتك، عطيني رزقي. ماشي ضروري نجلسك في قهوة ونخلص عليك قهوة ونعاود لك المشكل اللي عندي، علاش انا احتاج فلوسي اللي جيت طلب لك تعطيهم ليا، اللي هما في الاصل ديالي، باش نعاود لك ونحكي لك مشاكلي الخاصة باش انت تعطيني فلوسي. اشوف، الا كيسالك شي واحد شي حاجة عطيها له في الدنيا قبل ما تمشي للاخره، رانا ما سامحلكش في الريال، غتندم عليه الفوق حيت ما عندكش كيفاش تردولو. ودوك الناس اللي كيسلفوا مع عند الناس وياكلوهم، اوجد الاسئله. منين يقول لك الله سبحانه وتعالى عطية رزقه، تقول له ما عنديش. يقول لك عطية الحسنات، تقول له ما عنديش، ما بقاليش. غادي يقول له هو السيئات ديالك يعطيهم ليك. هكا كيتصرفوا الفلوس، كيوليو الحسنات والسيئات. هو بالي قبل ما يسالي، وليت مؤمن بهاد الطويقيه.